السلام عليكم، كي دايرين الامهات ديالنا والاخوات؟ نتمنى تكونوا في احسن حال ومرحبا بكم معنا في الكاطو ديال اليوم اللي نتعرفوا على gâteau d'anniversaire. OK، نبداو على بركة الله. اول حاجة تنحتاجو، يعني غنحتاجو 150 غرام ديال الشوكولا riche اسود. يعني ضروري غيخصكم الشوكولا riche نوع ممتاز، حيت بزاف الناس تيتشكاو، تيقول لك فاش يبغيو يقطعوا الكاطو تيبقى يتشقق ليهم او تيتهرس ليهم هذاك ال croustillant، حيت ما تيديروش الشوكولا riche، تيديروا الشوكولا sucre chocolaté. ولا درتي ال sucre chocolaté خصك ضروري تضيف معاه شوية ديال الزيت. OK، كيف ما غتلاحظوا هنايا انا درت 150 غرام ديال الشوكولا riche اسود ودرت معاه 50 غرام ديال ال praliné. هنا كان عندي واحد ال praliné كنت صايبته وكان بقى عندي القاع ديالو ناشف بزاف، يعني غنضطر باش نجريه غنزيد له واحد شوية الزيت. لاحظوا معايا هنايا 50 غرام ديال ال praliné، 150 غرام ديال الشوكولا riche نوع ممتاز. غادي نضيف واحد شوية الزيت باش نكاسي هذيك النشوفيه ديال ال praliné اللي كان عندي، حيت حنا تنعرفوا يعني فاش تنصايبوا ال praliné بعض المرات داك القاع التحتاني تيبقى ينشف. Voilà، بقى عندي داك القاع التحتاني، انا حاولت نزيد له دابا الزيت قدامكم ونحرك. OK، حتى ولا عندي liquide. نتوما غاد تقدروا تزيدوا واحد شوية الزيت، ولكن زيدوه حتى الاخر الا شفتوا راسكم غتحتاجوه عاد زيدوه. Voilà، هنا زدنا 50 غرام ديال ال feuilletine. بالنسبة لل feuilletine، الناس اللي تيتشكاو انه تيبرد ليهم يمكن ليهم يسخنوه في الفران، يعني يطلعوا الفران ل 150 درجه. الا كان عندك فران الغاز غدير حرارة معتدلة وتدخل ال feuilletine ديالك فيها حتى تخليها واحد 6 دقائق، يعني غير يدفى وراه غيولي مقرمش ان شاء الله. Voilà، وتخليوه حتى يبرد عاد خدموا به. Voilà، هذا تيتسمى ال croustillant au feuilletine. 150 غرام ديال الشوكولا riche اسود. يمكن لكم ديروا الشوكولا riche au lait، الا كان متوفر عندكم au lait يمكن لكم ديروه. تديروا 50 غرام ديال ال praliné، من الاحسن praliné تكون يعني مزيانه، يعني حتى الا كان بقى عندكم هذاك القاع ناشف ولا شي حاجة زيدوا فيه واحد شوية الزيت باش يولي جاري واحد شويه. Voilà، هنا تنخدموا déjà les biscuits ديالنا و les biscuits les génoises ديالنا و les biscuits اللي غنحتاجو ديما تنخدموهم ليلة قبل. يعني انا déjà هنا صايبت جينواز كحلة هي والبسكوي مازارا. بالنسبة لهاد جوج ديال les biscuits راه غتلقاوني حاط لكم الرابط ديالهم في صندوق الوصف، دخلوا تفرجوا فيهم. الناس اللي عندهم فران ديال الغاز وبغاو يطيبوهم، يعني ديما يخليو البلاكه اللي فيها الجينواز او البسكوي ديالهم تكون بعيدة على النار، وبلا ما تبقاو تشعلوا الفوق، يعني شعلوا فقط التحتاني وسدوا عليه ما تحلوش عليه، وان شاء الله راه غيطيب لكم مزيان. Voilà، هنا تنبدا ن étaler ال croustillant ديالي. بالنسبة للاطار يعني تستعملوا اللي العرض ديالو 26 على 26، يعني carré، يعني اطار carré 26 على 26، 26 سنتيم. وتنبداو ن étaler يو بشوية علينا. لاحظوا معنا كيفاش تيجينا ال croustillant نتاعنا، تيجينا ساهل حتى في ال étalage ديالو او في ال dressage ديالو فوق من الجينواز. وديما les génoises ديالنا تنبانشيوهم او تن imbiber وهم بال sirop اللي تنديرو 100 غرام ديال الماء مع 50 غرام ديال سنيده فوق النار حتى تيذوب ليا هذاك السكر وتيبدا يطبخ ليا الماء، وتنطفي عليه وتنخليه يبرد. يعني بالنسبة لل sirop انا تنوجدو مع les génoises و les biscuits اللي تنكون غنحتاج، يعني تنوجدهم ليلة قبل باش هكا يسهل عليا le travail ديالي. يعني لاحظوا معايا كيفاش تيجي. بالنسبة لل croustillant ديالنا نقدروا نخشيو واحد، الا كانت les mousses ديالنا عندنا واجدين نقدروا نديروهم واحد 5 دقائق في الفريغو حتى يقصاح ويشد راسو، او نقدروا نحطوهم على برا وعاد ن préparer يو les mousses ديالنا. لاحظوا معايا هنايا، هنا من بعد ما خليته تقريبا واحد الساعة على برا حتى نشف راسو، وفي هذيك الساعة انا مشيت وجدت les mousses اللي غنحتاج بهم. Voilà، انا وجدت la mousse blanche و la mousse noire. Voilà، هاد جوج ديال les mousses راه تلقاوني حاطهم لكم في صندوق الوصف. هاد جوج les mousses هما نفسهم اللي خدمنا في ال gâteau forêt noire، يعني ال gâteau forêt noire راه تلقاوني حاطو لكم هادوك جوج les mousses بنفس هادوك القياس بنفس هادوك المقادير. Voilà، يعني ما بغيتش باش ما يجيش la vidéo طويل بزاف، انا حاولت نحط لكم الرابط ديالهم في صندوق الوصف اللي بغى يتفرج في هاد جوج ديال les mousses. وحتى الجينواز راه غتلقاوني حاط لكم الرابط ديالو وتفرجوا فيهم ان شاء الله باذن الله راه غتستافدوا فيهم، حيت بزاف الناس تيتشكاو من الجينواز تيعطيهم هذيك الزفوريه ديال البيض. علاش؟ حيت ما تتخليوش البيض ديالكم يتمونطا مزيان عاد تزيدوا السكر. ديما البيض ديالنا تنخليوه يتمونطا حتى تيتمونطا مزيان عاد تنبداو نزيدوا عليه السكر ديالنا. راه هادشي كامل هاد الشرح غتلقاوه في يعني في الدرس ديال les génoises. Voilà، هنا تنبدا ن étaler. الناس اللي ما تعرفوش étaler او يدريسيو les mousses ديالهم، يقدروا هاد la mousse هادي يديروها في une poche ويبداو يعمروا ال cercle ديالهم او الاطار ديالهم بال poche. Voilà، هنا غادي نبدا ن étaler عادي حتى نحصل على واحد السطح اللي يكون مقاد ومتساوي، حيت بزاف الناس فعلا تيتشكاو، تيقول لك بعض المرات فاش نكون تن étaler ما تيجينيش متساوي. Voilà، هنا غادي نهز البسكوي مازارا وغادي نحطو فوق من الكاطو ديالي. Voilà، على هذا الشكل هذا، وغادي نحاول ندريسيه واحد شوية ب spatule. بالنسبة للبسكوي مازارا، حتى هو غتلقاوه في صندوق الوصف. يمكن لكم ديروا بسكوي مازارا او ديروا biscuit d'Agoisse aux noisettes. هاد الجوج هادو راه غتلقاوني حاطهم لكم في صندوق الوصف. يعني biscuit d'Agoisse aux noisettes راه هو اللي خدمنا به ال gâteau africano، يعني راه غتلقاوني حاطو لكم. مزيان تفرجوا في هاد les gâteaux اللي دازو من قبل، تلقاوني حاط لكم مجموعة ديال les entremets اللي درناهم من قبل، يمكن لكم تفرجوا فيهم، يعني باش هكا تولي عندكم دراية ومعرفة كبيرة بهذا المجال ديال la pâtisserie française. Voilà، هنا تنحاول نقادو ب spatule بشويه. من الاحسن البسكوي ديالكم مازارا ديروه في ال congélateur قبل ما تحيدوا له ال papier cuisson. Voilà، وفاش نحط البسكوي مازارا ديالي فوق من الكاطو ديالي، تنحاول نديرو في ال congélateur يجمد، باش فاش تنحط la mousse الاخيرة يعني تيجيني داكشي مسطر ومقاد. Voilà، هنا تنحط la mousse ديالي blanc، نفس la mousse اللي درنا في الكاطو السابق، يعني راه تلقاوني حاطو لكم، يعني ال gâteau forêt noire، نفس la mousse اللي درنا بسكوي نفس la mousse اللي درنا في ال gâteau forêt noire. بجوجهم درناهم forêt noire وبجوجهم خدمنا بهم في هذا الكاطو هذا ديال عيد الميلاد. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الكاطو، تيجي بنين بزاف وتيجي رائع. وكيف ما قلت لكم، يعني بسكوي مازارا يمكن لكم تبدلوه ب biscuit d'Agoisse aux noisettes، راه تا هو تلقاوني حاطو لكم، كنا درناه في gâteau africano. Voilà، هنا من بعد ما تنقادو تنحاول nettoyer الجناب ديالو، تنخشيه في ال congélateur حتى يجمد. Voilà، لاحظوا معايا، بالنسبة les mousses ديالنا ديما تنستعملوا فيهم chocolat riche نوع ممتاز، يعني ما تنستعملوش السكر شوكولاتي او السكر او ال chocolat enrobage او الشوكولا 5 sur 5، لا، ديما تنستعملوا qualité مزيانه. هنا ال glaçage au lait. Voilà، بالنسبة les glaçages راه درت لكم مجموعة ديال الكلاصاجات في فيديو واحد، راه غتلقاوني حاط لكم الرابط ديال les glaçages، خصكم ضروري تكونوا عارفينهم، حيت هاد les glaçages تيجيو brillants، تيجيو لامعين، فقط خصكم تحترموا يعني الطريقة باش خدمتهم، وان شاء الله راه غيجيوكم ساهل، حيت بزاف الناس تيتشكاو les glaçages ديالهم ما تيجيهمش brillants، وكاين اللي تيتشكا تيقول لك فاش يكب ال glaçage ما تيلصقلوش على الكاطو ديالو. علاش؟ حيت هذاك ال glaçage اللي تتستعملو فيه النيسلي، والاغلبيه الناس ما تيعرفوش يخدموا بال glaçage اللي مصايب بنيسلي. هاد ال glaçage اللي خدام معكم بهم ما فيهمش نيسلي وتيتثبتوا مزيان على الكاطو، يعني واخا تنخوي على الكاطو عمرو ما يعني ما تيتقلعش وما تيتجلودش، يعني هاد les glaçages اللي غتلقاو ما تيتجلودوش، تيجيو رائعين. هنا غادي نحاول ندير واحد الزواقات يعني عشوائيين بال glaçage noir، حيت كنت تنظن ان عندي ال ganache chocolat، حيت كنت باغي ندير des rosaces بال ganache chocolat، هذاك الشيء علاش درت هاد الخطوطه ب glaçage noir. وفي الاخر تنتفاجئ اني ما عنديش ال glaçage، ما عنديش ال ganache chocolat، فقط وانا نديرو بال ganache caramel. يعني كون كنت عارف راه باقي عندي ال ganache caramel ما كنتش غندير هاد الخطوطه باش يجيني assorti مع، يعني هذوك les rosaces اللي غندير بال poche يجيوني assortis مع ال finition او مع ال glaçage اللي درت الكاطو ديالي. انتم غتفهموا فاش غادي ندير ان شاء الله les rosaces، غتفهموني علاش كنت تندوي. Voilà، هنا كيف ما لاحظتوا حاولت ندير واحد ال corne. اللي ما تعرفش يدير هاد ال corne يقدر يدير une poche ويكب فيه ال glaçage ديالو ويدير يعني يدير خطوط فوق من الكاطو ديالي. يعني قبل ما تندير الخطوط خصني هاد ال glaçage هذا اللي درت ال glaçage au lait خصني نرجعو لل congélateur يجمد، عاد ندير خطوط عليه باش هكا ما يتخسرش ليا داك الخطوط، يعني ما يوليوش عشوائيين مع ال glaçage. ولكن الا بغيتوهم عشوائيين يمكن لكم ديروهم فوق منه هو باقي جاري، mais انا درته في ال congélateur حتى شد راسو هذاك ال glaçage، عاد درت فوق منه هاد الخطوط بالكحل. Voilà، هنا تيبقى عندكم اختياري، الا بغيتو ديروا هاد الخطوط ديروهم، ما بغيتوش يعني تيبقى اختياري، يعني نتوما والرغبة ديالكم، ومنها باش بلا ما تزيدوا عليكم الخدمة تقدروا تستغناو عليهم. Voilà، وترجعوا لل congélateur يجمد على الاقل واحد الساعة او ساعتين. يعني ضروري فاش نبغي نقطع الكاطو خاص ال glaçage يكون حتى هو شاد راسو. Voilà، انا درتو يجمد وغادي ندير معكم واحد شوية ديال الديكور اللي ساهل بزاف. انا ذوبت هنايا ال chocolat riche مع ال chocolat enrobage، يعني درت تقريبا 100 غرام ديال ال chocolat riche معها 30 غرام ديال ال chocolat enrobage اللي هو السكر شوكولاتي. ويمكن لك دير اي نوع الشوكولا، يعني soit blanc soit au lait، تيبقى عندكم الاختيار. انا كان متوفر عندي noir درت noir. Voilà، تنعمر هاد les boules ديالي، تنبدا نشد واحد المعلقة وتنبدا نعمر يعني الجوانب ديالهم كاملين. OK، من بعد تنحاول نقلبو. لاحظوا معايا كيفاش هبط الشوكولا خاتر واحد شويه، يعني فاش ذوبته راه خليته على برا حتى برد على راحته ولا بحال اللي قرب يتجمع، عاد تنعمر هاد les boules. لاحظوا معايا باش ما يجيونيش les vides في les boules ديالي. صافي، من بعد تن nettoyer la surface ديال ال moule ديالي وتنجيب واحد الطرف ديال papier cuisson وتنقلبوا عليه. اللي عنده شي grille ولا شي حاجة يقدر يقلبها على ال grille وتنخليوه تماك حتى تينشف. من الاحسن خليوه ليلة كاملة ينشف على راحته، حيت شحال ما نشف على راحته شحال ما غاديش يذوب لكم بالزربه. يعني حيت بزاف الناس فاش يصايبوا ال décoration ديال الشوكولا تيديروه في الفريغو، ولا درتيه في ال frigo une fois غتخرجو غادي يذوب لك، يعني غيولي يتلصق لك في يدك. حنا شنو تنديرو؟ خاصك تخليه ينشف على برا بحرارة ديال الجو، يعني خليه ينشف على برا. والناس اللي في المناطق الحارة سخونة بزاف خصهم ضروري يطابليوه، يعني يديروا فقط ال chocolat riche ويطابليوه. لاحظوا معايا انا خليته هنا حتى نشف، ها هو تيبان لكم حتى نشف، تنخليه جانبا حتى تينشف. والوقت اللي تنبغي ن démouler عاد تنخشيه في الفريغو، يعني الوقت اللي تنبغي ن démouler لاحظوا معايا تنخشي فيه صبعي يعني ناشف. Voilà، كيف ما تلاحظوا ناشف. واللي ما بغاش يدير يعني 100 غرام معها 30 غرام يقدر يدير النص النص باش هكا دغيا ينشف له. يعني شحال ما كان ال chocolat enrobage كثير شحال ما دغيا تينشف، ولكن شحال ما كان عاوتاني ال chocolat riche كثير شحال ما تيكون le goût احسن، حيت ال chocolat riche معروف المذاق ديالو زوين على او مقارنة مع السكر شوكولاتي. Voilà، هنايا من بعد ما درت له ال glaçage ديالو ودرتو يجمد، تنحيد له ال papier cuisson ديالو وتنحيد له الاطار، وغادي نحاول نحيد هذوك les extraits ديال اللي en contact مع ال moule ديالي، ونحطو في carton d'or او في ال languette ديالو او في اي support يعني تكون زوينة باش يبان الكاطو ديالنا. OK، كيف ما تلاحظوا انا هنا تنحيد les extraits ديالو، تنحيد يعني هذوك الحواف اللي كانوا en contact مع الاطار، ونبدا ال décoration ديالو. يمكن لي نديكوريه كيف ما ارتاحيت، اي décoration متوفر عندي، les macarons يعني les chocolats، les motifs ديال الصابلي، اي حاجة متوفرة عندي يمكن ليا نديكوري بها. لاحظوا معايا هنا الكاطو ديالنا تيجي غزال بزاف وتيجي بنين، يمكن لكم ديروه في اي مناسبة. هنا لاحظوا معايا دابا عاد حيدتو من ال congélateur، يعني درتو تقريبا واحد 7 دقائق في ال congélateur باش يسهل عليا ال démoulage ديالو، ولكن راه تقريبا شي 8 السوايع وانا مخليه على برا. هادشي تنوجدو بكري وتنخليه. Voilà، تنحاول نحطو على هذا الشكل هذا، نحاول ندير له les macarons ديالو، ندير له الجنابات ديالو. لاحظوا معايا انا هنا استعملت ganache caramel، ديما تيكون عندي ganache caramel وبعض المرات يكون عندي ganache chocolat. هنا كنت باغي انا حاب ندير ganache chocolat، mais تصدمت لقيتو ما بقاش عندي، صافي وانا نديباني بال ganache caramel، ganache chocolat caramel. Voilà، هنا تندير واحد les motifs او تندير des morceaux ديال ال noisettes déjà محمر، تنقسمو على جوج وتنحطو. ويمكن لكم يعني تلصقوا الصورة الا بغيتو تلصقوا شي صوره، تنجيبوا واحد ال pâte d'amande تنسرحوها تكون رقيقه على شكل الصابلي، يعني بالرق ديال الصابلي، وتنشدوا التصويره ديالنا اللي تتكون في la feuille d'azyme، تنديروا في الظهر ديالها ال nappage، يعني من الاحسن يكون nappage نوع ممتاز، وتنديروا في الظهر ديالها وتلصقوه او تنحطوها فوق من هذيك ال pâte d'amande اللي سرحنا، وتنقطعوا ليها الجناب على قد التصويره باش ما تبانش راه دايرين شي حاجة لتحت، وتنهزوها وتنحطوها يعني في la surface او في الواجهة ديال الكاطو ديالنا، وعاد تنبداو نديكوريوها. ان شاء الله يجيني شي commande فيه شي تصويره غندير لكم فيديو عليه. نتمنى ان شاء الله الدرس اليوم ينال الاعجاب ديالكم. هنا ماشي ضروري ديروا يعني هذوك les rosaces اللي درت بالكراميل، يمكن لكم ديروهم نتوما بال ganache chocolat. نتمنى ان شاء الله الدرس ديال اليوم يكون سهل ونقدر نكون جاوبتكم على بزاف ديال الحوايج اللي نتوما عندكم فيها تساؤلات. Voilà، هنا تندير بال poche décoration هكا كيف ما يعني طاح لكم في بالكم ديروها وتحطوا فوق منها شي حاجة باش تزيد الجمالية ديالو. هنا انا قلت لكم هذوك.